انا اليوم اكتشفت قهوة اخرى نتاع الشويه نتاع الصيف اللي هي اسمها Café Peugeot، جاية في Maisonneuve بحدا Quai Concordia. Donc قهوتهم c'est très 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 bon. La plante, décoration, les tables blanches, c'est extraordinaire بصراحة. كيما تشوفوا ورايا هكا بعدك c'est très bon. الحق هي القهوة ما بنها، mais c'est bien que la communication مع العباد ديما وحدي، هذه الغربة. Non, mais c'est ça. I don't know. العباد التوانسة والا اخوانا العرب اللي شاهدوني، نحب يونسوني الغربة. معناها حبيت كي نرى تعليقات متاع عباد تحبني، والله العظيم نفرح، نحس ان فما عباد هزة معايا الهم الغربة. والله كان نتمنى نلقى بنت بلاد هوني نفهموا بعضنا، على خاطر حابين نقول لكم حاجه، معناتها entre guillemets راهي mais c'est pas facile باش تصاحب وحده autre religion، اللي ليك ليك واللي خاطيك خاطيك. انا ما حق انتم هما ناس عندهم ثقافتهم واحنا ناس عندنا ثقافتنا، mais c'est pas facile. انا الاولى نلقى روحي مانيش facile باش نصاحب طفله، pourtant قراو معايا في ال formation، mais نتاع وقت معناتها c'est bien passé في القراية هكا هو، اما كي تبدا معناتها ك amitié نحس بروحي مانيش مرتاحة. الصيف ولا يطوال البنات والعشية ولا طويلة، تقريبا باش يجي رمضان، هكا باش يكسر الوقت، هكا الواحد صايم وتاعب. انا bientôt باش نخش نقرا في سبتمبر، قاعدة نعمل في équivalence l'étude نتاعي، الحمد لله mon dossier ça y est قبل. Alors نحس الوقت الفارغ اللي معاكم je profite à tous les moments باش نصور ونوريكم شوية الموريال في الصيف، وهكا انا ظهرلي اكثر وحده انا نصور في الموريال في التوانسة في ال blogueurs، ظهرلي هكا معناها c'est plus de time، معناتها هكا نصور coin بال coin ونحاول هكا ندخلكم الجو. اما والله جو تونس ما زيه حتى حد، راهو جو تونسي autre chose. قلت له كان نهار راجلي هيا روحوا لتونس في الصيف، قهوة سيدي بوسعيد وركشة ودلاع ومقلي بالسردينة، بالحق ما أحلاها، راهي نسمة البلاد والقوم تاع البلاد راهي ما يعوضها حتى حد. Enfin حكيت معاكم العشية وفرحت قلبي وارتحت على الآخر، حسيت بروحي سكوزيت معاكم وكأنكم موجودين معايا في القهوة. قولكم كان اشتركوا في قناتي شلال الوفاء وقناتي الجديدة تاع الطبخ وفاء كيتشن، تلقوها كلها في آخر الفيديو، جيت اضغطوا على الفيديو يجيكم القناة الثانية. وشكرا والى اللقاء.